Und ja, das ist unsere Aufgabe morgen, die wir bewältigen müssen. Wir sind 1-0 im Rückstand. Wir müssen mindestens ein Tor erzielen, damit es wieder Gleichstand ist. Und das wollen wir morgen erreichen. في البدايه انا سعيد جدا ان شاء الله الاستاد بكره هيبقى مليان على اخره، ان احنا عندنا الساعه كامله للاستاد. احنا محتاجين جمهور النادي الاهلي جدا، احنا عارفين جمهورنا عامل ازاي، جمهور بتجري في عروقه الدماء حاره، بيعرف يولع الملعب ازاي، بيقدر ان هو يدعمنا ازاي، جمهور يحرك الصخر. فاحنا سعداء جدا بوجود الجمهور بكره، وعارفين اهميه وجود الجمهور بكره معانا، فده عنصر مهم جدا لازم ان انا اقوله في الاول، دي اهم حاجه احنا محتاجينها بكره. الحاجة التانية، احنا هنستمد بكرة ماتش هيبقى ماتش تكتيكي جدا، لكن انا هستمد لعبنا بكرة من شعار النادي الاهلي، شعار النسر. النسر لازم يكون عنده رؤية، عنده هدوء، عنده ذكاء، بيصبر اللحظة المناسبة عشان ينزل يصطاد فريسته مرة واحدة ويضرب ضربته مرة واحدة اول ما الوقت المناسب يسنح، زي ما احنا هنعمل بكرة ان شاء الله. بس احنا ان شاء الله نجيب جون، لازم ان احنا بكره ان شاء الله نلعب بذكاء، لكن لازم ان احنا نجيب ان شاء الله جون، احنا متاخرين في النتيجه، وبعد ما نجيب الجون الاولاني ان شاء الله نقدر ان احنا نفكر في اللي بعد كده. بس ان شاء الله ده هيكون هدفنا، ان احنا نكون زي شعارنا، زي النسر اللي على شعار النادي الاهلي. Und da ist gar nichts passiert. Und wenn man im Nachhinein dann das anschaut, dann klar ist ein Elfmeter. Und eben dementsprechend ist es wichtig, dass sie das tun und nicht einfach nur sagen, ja okay, ist nichts und wir lassen weiterlaufen. Also das ist in Europa anders. Also darum wurde der VAR eigentlich gemacht, um den Schiedsrichter zu helfen. Und dann muss er halt einfach das anschauen und dann kann er entscheiden, war es einer aus seiner Sicht oder war es keiner. أنا كل كلامي كان في لما انتقدت التحكيم، انتقدت كرة واحدة بس اللي هي كرة بيرسيتاو، اللي أنا بعتبرها ضربة جزاء واضحة جدا. بيرسيتاو استلم الكرة، خد الكرة على صدره، اللي داخل فيه بيزق بإيديه الاتنين، أطول منه، أقوى منه، أطول منه بحوالي كان بمتر تقريبا، وداخل بكل الدفاع، الكرة واضحة جدا مش محتاجة أي حاجة. أنا ما اتكلمتش على فاولات، ما اتكلمتش على كور مش مؤثرة في وسط الماتش، لأن ده لو فتحنا الباب ده كمان هنقعد نتكلم فيه كتير، لكن أنا كل كلامي على لقطة واحدة بس هو اللي انتقدت فيها، وانتقادي الأكتر مش للحكم قد ما هي للفار. يعني أنا رسالتي واللي أنا بقوله للحكم بكرة واللي بقوله للحكام عموما في أفريقيا، الفار اتعمل عشان كده. الكورة دلوقتي بقت سريعة جدا وفيها تفاصيل كتير جدا، والحكم أحيانا ما بيشوفش كل حاجة، وممكن الحكام اللي معاه المساعدين يساعدوه في حاجه زي كده، او الحكم الرابع، لكن واضح ان برضه ده ما بقاش بيحصل معانا. فالمفروض ده دور الفار، والفار اتوجد عشان الحاجات دي. والحكم نفسه لو عنده شك يروح يشوف الفار، يطلب من الفار ان يشوف له اللقطه اكتر من مره. لكن هي ضربه جزاء واضحه مش محتاجه ان احنا نتكلم فيها خالص. لكن انا كل اللي مضايقني هي فكره عدم استدعاء الفار في كل لقطات الفتره الاخرانيه تقريبا، ضربات الجزاء اللي ما بتحسبش علينا، وبالذات في اللقطه دي، ان كان ابسط حاجه ان راح شاف الفار، وانا متاكد الحكم لو كان راح شافها في الفار كان هيحسبها، لكن هو الفار اللي ما استدعاهوش، ودي كان دور الناس اللي بره. يعني في اوروبا الفار موجود عشان كده واتعمل عشان كده، عشان تسهيل على الحكم ان هو يشوف الحاجات اللي ما بيشوفهاش. فده بس الحاجه الوحيده اللي ضايقتني، وانا ما اتكلمتش اي تفاصيل تانية غير على اللقطه دي اللي مؤثره جدا وتوقيتها مؤثر جدا في المباراه. Dass er nicht jetzt mitkommt und vielleicht wieder einen Schlag bekommt, sondern dass er wirklich sagt, okay, jetzt ist gut, jetzt kann ich trainieren. Ich habe eigentlich sehr gute Rückmeldung von meinem Co-Trainer. Also er ist einsetzbar, es ist weg und wir können mit ihm hoffen, dass er morgen mit dabei ist. مفيش أي خلافات خالص بيني وبين إمام، بالعكس علاقتنا كويسة جدا. كل ده كلام ملوش أي أساس من الصحة، الموضوع كله بمنتهى البساطة إن هو بعد الماتش الأخير لينا في الدوري تعرض لإصابة قوية واضطرينا نغيره في الماتش، ومتهيألي كل الناس شافت اللقطة على الهواء وإزاي كانت مؤلمة بالنسبة له. قعد هو يقرص على نفسه ويحاول إنه يتمرن رغم الألم ده، بس كان باين إن هو مش قادر، وكان أحيانا كتير مش قادر يكمل التمرين أو ما بيتمرنش بالشكل اللي أنا أحبه. فأنا قعدت معاه قبل ما نسافر جنوب أفريقيا واتكلمنا مع بعض، وقلت له إن أنا شايف واتفقنا مع بعض إن الأحسن ليه إنه ما يجيش معانا عشان خاطر يتأهل بشكل 100% عشان الألم يروح خالص، لأنه بقى بيتمرن بألم، وأنا ما كنتش عايز إن هو يلعب وعنده الألم ده. فكان الفكرة إن هو يريح عشان ما يجيش معانا جنوب أفريقيا، فما ياخدش التأهيل الكويس، وفي نفس الوقت كمان ممكن يتعرض لأي إصابة تانية أو كده. فقلت إن هو يتأهل كويس، يروح الألم منه خالص عشان يقدر يكون جاهز.
امام شارك في التمرينات هنا مع المدرب المساعد بتاعي المسؤول عن تاهيل المستبعدين عديل، واتمرن كويس جدا اليوم اللي فاتت، وجالي تقرير منه انه اتمرن بشكل كويس قوي اليوم اللي فاتت. فان شاء الله امام هيكون جاهز، وهنشوفه النهارده في التمرين، وباذن الله يبقى قادر على ان هو يبقى موجود بكره او يبقى معانا. مفيش اي مشاكل خالص غير كده يعني. Wie jetzt das Spiel verkraftet wurde, ob der eine oder andere noch vielleicht Blessuren hat. Also das kommt alles dazu.